بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا قدوس يا سلام يا عزيز يا جبار يا خالق يا مصور يا باقي يا وهاب يا قريب يا معيد يا حميد يا عظيم يا شكور يا شهيد يا محيي يا شفيق يا مؤنس يا جليل يا خبير يا بصير يا حفي يا مشكور يا غفار يا قهار يا صادق يا مجير يا قاهر يا عاصم يا قاسم يا غني يا مغني يا مرتجى يا قيوم يا واحد يا صمد يا قادر يا والي يا مقسط يا علي يا خافض يا حافظ يا قادر يا عليم يا حكيم يا معطي يا رشيد يا نور يا مقيت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد لا إله إلا الله سبحان الهنان المنان لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين سبحان الله الحمد لله الله أكبر سبحان الله الحمد لله الله أكبر هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون سبحان الله
يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة اللهم رب الناس أذهب البأس الشفي أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملهك يا حليم يا كريم يا أرحم الراحمين يا الله يا حكيم يا قديم يا أرحم الراحمين يا الله يا طاهر يا مطهر يا أرحم الراحمين يا الله يا ظاهر يا باطن يا أرحم الراحمين يا الله يا عالم يا حاكم يا أرحم الراحمين يا الله يا بعيد يا قريب يا أرحم الراحمين يا الله يا هادي يا بادي يا أرحم الراحمين يا الله يا قادر يا مقتدر يا أرحم الراحمين يا الله إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه يا خير المسؤولين ويا خير المؤتين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وآفني واكفني ما أهمني
إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بحق هذا القرآن وبحق ما أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحدا أعرف بحقك منك. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا سلام يا مؤمن الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا مهيمن يا عزيز الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا جبار يا متكبر الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا مسوّر يا مفيد الله أكبر والله
الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا هنان يا منان الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا بعيد يا قريب الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا مجيب يا رقيب الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا حسيب يا بديع الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطي ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رازق المقلين ويا رازق المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيتي وارزقني وآفني واكفني ما أهمني. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن
من تنتسب به لدينك ولا تستبدل بي غيري. سبحان الله الحمد لله. سبحان الله الحمد لله. يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. المؤمن المهيمن المتكبر المسوّر المعز والمذل العزيز العليم العفو العظيم العلي العفو الرحمن الرحيم الرافع الرشيد الرزاق الرقيب. يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا متكبر يا الله يا مصور يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا عزيز يا الله يا عليم يا الله يا عدل. بسم الله اعتمدت على الله. بسم الله أسلمت لله. بسم الله آمنت بالله. بسم الله أيقنت بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. سبحان الله الحمد لله. سبحان الله العزيز الحكيم. سبحان الله العظيم الكريم. سبحان الله الحمد لله. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم الكريم. بسم الله والكبرياء يا الله. بسم الله والمسجد لله. بسم الله والنعمة لله. بسم الله والبقاء لله. بسم الله الخلاق العليم
الذي ليس كمثله شيء وهو اللهم كما سنت وجهي عن السجود بغيرك فسن وجهي عن المسألة بغيرك اللهم كما سنت وجهي عن السجود بغيرك فسن وجهك عن المسألة بغيرك